السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله الاخير غنشوفوا اخر فقره في الدرس ديال المتتاليات، غنشوفوا النهايات ثم غنشوفوا الخاصيه الاخيره. اذا غنبدا وصلنا للحصه الفايته في الفيديو السابق، كنا وصلنا للنقطه الرابعه، غنتكلموا على لي ليميت. اذا النقطه الاولى، الحاله الاولى نشوفوا اذا كان لدينا يو ان صغر من او تساوي في ان. دونك لا عندنا يو ان صغر من في ان اي لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini de Vn est égal à moins l'infini. إذا كان عندنا يو ان صغر من Vn ثم لا ليميت النهاية عندما n تؤول إلى بلس l'infini ديال Vn يساوي moins l'infini، نستنتج في الحالة نستنتج ماذا؟ نستنتج أن النهاية لا ليميت lorsque n tend vers plus l'infini de la suite un est égal à moins l'infini. دونك هذه الحالة الأولى يو ان صغر من Vn، النهاية عندما n تؤول بلس l'infini ديال Vn الكبيرة، يعني مشات في موان لانفيني تؤول إلى موان لانفيني، نستنتج أن لا ليميت عندما n تؤول إلى بلس لانفيني دو يو ان أيضا تؤول إلى موان لانفيني، ça tend vers موان لانفيني. دونك الحالة الثانية، si nous avons un supérieur ou égal à Vn et deuxième point, la limite lorsque n tend vers plus l'infini, ici Vn est égal à plus l'infini. لاحظوا معايا هنا عندنا في الحالة يو ان أكبر من أو تساوي في ان، ثم النهاية عندما n تؤول إلى بلس l'infini ديال في ان مشات بلس l'infini، ça tend vers plus l'infini. Donc automatiquement la limite de u1 ça tend vers plus l'infini. Maintenant نستنتج. Donc on déduit quoi? On déduit que la limite de u1 ça tend vers aussi vers plus l'infini. نستنتج أن la limite n تؤول plus l'infini ديال u1 est plus l'infini. هذه هي النقطة الأولى. إذا كنوظفوا النهايات والترتيب. النقطة الثالثة تعرف بمبادرة الدركي propriété des gendarmes. Si vous avez une suite un محصورة بين متتاليتين، un محصورة بين Vn ثم Wn. إذا عندنا un محصورة بين Vn و Wn ثم la limite de Vn est égale à n عدد حقيقي. La limite أيضا دائما n tend vers plus l'infini de Wn est égale à n. إذا كانت النهاية ديال المتتالية Vn تساوي نهاية المتتالية Wn، طبيعة الحال n tend vers plus l'infini، Vn و Wn tend vers n le même réel n، يعني كاين Vn و Wn جوجهم كيقولوا نفس العدد الحقيقي n. ماذا نستنتج؟ هنا عندنا ثلاث نقاط، عندنا يو ان محصورة بين متتاليتين، النهاية ديال Vn كتساوي النهاية ديال Wn كتساوي n. نستنتج أن لا ليميت عندما n تؤول إلى بلس لانفيني ديال المتتالية un تساوي n. Donc si vous avez un compris entre deux suites Vn Wn, tel que la limite de Vn et la limite de Wn coïncident, c'est-à-dire ils ont même limite n, automatiquement on déduit que la limite en plus l'infini de un est égale à n. إذا أريد un محصورة بين متتاليتين، النهاية ديال Vn كتساوي النهاية ديال Wn، نستنتج أن نهاية un أيضا تؤول إلى نفس العدد اللي هو n. دونك عندنا النقطة الأولى، شفنا الثانية الثالثة، هي النقطة الرابعة. النقطة الرابعة اللي غنتكلموا على المتتالية والقيمة المطلقة. عندنا القيمة المطلقة un moins l inférieur ou égal à Vn. عندنا القيمة المطلقة un ناقص l عدد حقيقي، القيمة المطلقة أصغر من Vn. ثم لا ليميت عندما n تؤول إلى بلس لانفيني de Vn تؤول إلى صفر. إذا كانت القيمة المطلقة أصغر من Vn ونهاية Vn هي صفر، نستنتج أن لا ليميت عندما نستنتج أن الليميت n tend vers plus l'infini de la suite un تساوي العدد n اللي هنا.
دونك أعيد القيمة المطلقة يو ان ناقص ال صغر من في ان، ثم نهاية في ان حسبنا نهاية في ان لقينا هي صفر، نستنتج أن لا ليميت ان تون فيغ بلس لانفيني يو ان هي ال. إذا خامسا on va voir critères de convergence d'une suite. Les critères de convergence d'une suite. On va voir une définition. يعني هنا غنشوفوا مصادق تقارب متتالية. غنشوفوا تعريف. UN est une suite convergente signifie qu'il admet une limite finie. ثم عندنا une suite est dite divergente si la limite يعني la limite n'est pas finie, c'est-à-dire n'est pas convergente ou bien la limite n'existe pas. On va expliquer ici. ما معنى متتالية متقاربة؟ نقول أن متتالية donc عندنا une suite est dite convergente يعني متتالية متقاربة كتعني signifie quoi؟ هذا كيعني أن la limite UN متتالية نقول UN la limite en plus d'infini n converge plus d'infini de UN يساوي لنا عدد، هذا العدد n ينتمي إلى n. إذا التعريف ديال المتتالية المتقاربة سي كو لا ليميت يساوي عدد حقيقي. إذا أي نهاية اللي عندها لا ليميت فيني on dit que c'est une suite par définition c'est une suite convergente. إذا أعيد متتالية متقاربة convergente متقاربة يعني أن عندها نهاية منتهية. في حالة إذا كانت النهاية يعني لا سويت دي ديفيرجونت إذا نقول متتالية متباعدة يعني النهاية يعني ني با كونفيرجونت يعني غير متقاربة. إذا كانت غير متقاربة كنقولوا متباعدة يعني لا ليميت ني با فيني. إكزومبل هنا عندنا متتالية متقاربة. عندنا سؤال آخر أو مثال آخر يو ان نقول يو ان متتالية متباعدة كتعني أن لا ليميت في لا ليميت n tend vers plus l'infini de un est égal à plus ou moins l'infini. إذا كتكون النهاية plus l'infini أو النهاية غير موجودة أو النهاية غير موجودة. إذا كانت النهاية كتساوي لنا إما plus l'infini أو moins l'infini أو النهاية غير موجودة ففي الحال نقول بأن المتتالية لا سويت إي ديفيرجونت يعني متباعدة. هذا بالنسبة للتعريف ديال متقاربة ثم متباعدة. إذا غنشوفوا نقطة غنشوفوا لي كريتير دو كونفيرجونس. غنشوفوا نقطة أخرى هنا ممكن بتيت أ بتيت بي. غنشوف لي كريتير دو كونفيرجونس. Les critères de convergence d'une suite numérique. D'une suite. Donc, غنشوفوا مصادر تقارب متتالية. عندنا خاصيتان، عندنا كريتير 1 الكريتير عندنا جوج خاصيات هنا مهمة بالنسبة لمصادر تقارب متتالية. Donc, غنشوفوا كريتير 1 كريتير نيميرو 1 اش كيقولنا؟ غنشوفوا من بعد كريتير رقم جوج. إذا كريتير 1 qu'est-ce qu'elle dit tout de suite croissante et majorée. Tout de suite croissante et majorée, elle est convergente. إذا كل متتالية تزايدية مكبورة فإنها متقاربة. إذا أي متتالية إذا كانت croissante ثم ماجوري يعني كل متتالية تزايدية ومكبورة بشي عدد n إذا فإنها متقاربة. هذا بالنسبة للكريتير رقم 1. عاوتاني عندنا كريتير نيميرو 2. اش قلنا الكريتير رقم 2 tout de suite décroissante et minorée. Elle est convergente.
إذا عندنا كل متتالية في حال إذا كانت متتالية تناقصية ومصغورة، إذا كيتحقق الشرط ديال التناقصية ثم مصغورة بعدد بوتيتين، في الحال نقول بأنها متقاربة. دونك عندنا دو كريتير كنستعملوهم في التمارين بزاف هنا. إذا بالنسبة لهذا وهذا لا عندنا تزايدية مكمولة متقاربة، في حالة كانت تناقصية مصغورة فإنها متقاربة. دابا نشوف المحور الأخير، هذه آخر نقطة غنتكلموا على سادسا، غنتكلموا على la suite définie par fonction, la suite, les suites de type un plus 1 est égal à f de un. Donc غنتكلموا على المتتاليات المعرفة بهذا الشكل هذا، un plus 1 est égal à une fonction de un، يعني متتالية معرفة بدالة، متتالية معرفة بدالة f. إذا في الحالة عندنا خاصية مبرهنة، عندنا propriété إذا لحساب النهاية نحترم هذه الخاصية الشروط ديالها. شنو عندنا شحال من شرط هنا؟ عندنا 5 شروط بالنسبة للمتتالية المعرفة بدالة. دونك إذا كانت سي f est continue، إذا كان دالة f متصلة على مجال i continue sur un intervalle i. دونك إذا كانت f دالة متصلة على المجال i، غالبا المجال i كيعطونا، دونك إذا كانت f دالة متصلة على المجال i، الشرط الأول. الشرط الثاني f de i ضمن i، إذا كنحسب صورة i دالة f كيكون ضمن i يعني جميع عناصر f de i موجودة في i. دونك f de i الشرط الثاني هو f de i ضمن i. الشرط رقم 3 u0 القيمة u0 خاصها تنتمي ل i، ثم وصلنا ل u0 appartient à i un convergente. إذا تحققنا الشروط التالية، f متصلة على المجال i، f متصلة على المجال i، f de i توجد ضمن i، u0 تنتمي إلى i، un المتتالية un متقاربة convergente. بالطبع un plus 1 كشرط آخر هي f de un. نستنتج ماذا؟ فإن donc si alors on dit alors la limite de la suite U1 إلى نهاية متتالية U1 est une solution هي حل المعادلة est une solution. إلى نهاية متتالية U1 هو حل المعادلة est une solution de l'équation، هو حل المعادلة هي f de x تساوي x. إذا الحل ديال المعادلة f de x تساوي x هو النهاية ديال المتتالية U1. إذا لا ليميت هو الحل ديال المعادلة f de x يساوي x. يكفي أن نحل المعادلة ونجد النهاية ديال المتتالية U1. إذا وبهذا نكون قد أنهينا درس ديال المتتاليات. على أساس إن شاء الله دابا غنشوفوا التمارين، ياك غنبداو التمارين التمهيدية ونشوفوا التمارين إن شاء الله اللي عندها صعوبة شوية أكثر في حصص مقبلة إن شاء الله.